شو صار معك يا عواطف؟ نالك علقي على الشاي، بردت الفتة تاكلي. جاي اخي جاي. شو قصته هذا والله؟ يعني شلون هيك معنا قامت معه تهانية؟ شو مفكر حاله هذا سعودي يعني براد البيت؟ شو يعني براد البيت مالي؟ هذا جوزها لجماعة جيلي أنجولي. أنجيلي. إيه جيلينا جيلي. ربي عبد. السلام عليكم. السلام أهلين بالشباب. وعليكم السلام أهلين بالشباب. أهلين بالشباب يا أهلين. شو رقم ليلى؟ أهلا وسهلا فيكم. أخي إلك ولا للديب أبو ليلى؟ لا والله خاصة الديب. خيو نحن جايين نتغدى عندك، تغدينا ولا ما تغدينا؟ لا لا يمكن أواب وصلنا كباب مالي؟ لك شو كباب مالك شفت فورا؟ روح جبنا صندويشتين فلافل أواب مسماء وطحينة؟ لا بلا يلا أواب هلا هذا اللي طلع معك فلافل احذروا ليش أنا وصلت لكم على فلافل؟ ليه؟ ها ها اليوم إجي عندي أفجانتي ومعه شيخ سعودي سعودي؟ فيزا شغل دهان هنيك الشغل كله بالريال سعودي؟ نادي الهلال؟ حلمي انا بدي نادي الهلال مين حلمي مرحبا اختي اهلين الك ولا للدين سدي بتفضل شو رايك بشاب سعودي هيك قبضاي ومرتب شو سعودي ما سعودي قديشك معك قليل ذوق بالله لك لا يمكن فهمتيني غلط انت يا اختي انا قصدي عريس بالحلال لك شلون فهمتك ما فهمتك غلط لك انا متزوجه وعندي ثلاث اولاد نزلني قديشك معك قليل ذوق يا حبيبي نزلني والله مالي عارفه نزلني اقطع عمرك شو قليل ذوق نزلني شو مفكر بنات الناس لعبه بين ايديك لك نزلني عملنا نزلني والله ما غلط مع عائله شو حاطه فيا سكر يخرب بيتك خلص رح انزل شو حكينا العمى فوت بجنازه ولا فوت بجوازي الله مع دولي بيت يفتح حريش قلبك شو قويه منيح اللي مالك عزابيه وجوزناك الى مشعر كان راحت عليك شو بك انت كمان مطلع فيني هيك شفتان فيني يعني ماشي الحال شو بدك سعيد؟ دخيل ربك على هالذوق والترباية دخيل عينك انت نعم شو بدك مني؟ ليك سعيد بدك تفهم من الآخر أنا بقت القضاء وعواطف بقيلا معي 200 ليرة جاي أعطيها ياهم وامشي خلص ولا يهمك لك والله لخليك تنسي كلمة الليرة للأبد شو يعني؟ ما فهمت عليك لك الريال يا سعاد والله لساويكي أميرة خلص رح يتحقق الحلم رح نتجوز؟ لك مين جاب سيرة الجواز؟ مين جاب سيرتها؟ عم قلك بدي العب بنادي الهلال السعودي لك يا سعاد افهمي علي لك تخيلي انت انا سعيد هوزاني روح العب بنادي الهلال السعودي والمدرب يعجب فيني طبعا لاعب ما ناقصني شيء ويعملوا معي عقد اول سنه وثاني سنه وثالث سنه وعاشر سنه وعلى غب ريالات لك ليش داسايه ولا بوفون ولا الدعيع ولا الحضري لك هدول بشو احسن مني اصلا كلهم بلشوا من الحارات ورح سمي حالي هوزاني سعيد ما عاد بدي حدا ينادي لي سعيد لا بالصحف ولا بالمجلات ولا بالقنوات التلفزيونيه والاذاعيه هوزاني وريالات ريالات لك